أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. الله الله. والليل إذا يسري هل في ذلك قسم لذي حجر. الله الله الله. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. الله الله. سبحانك يا رب. التي لم يخلق مثلها في البلاد. الله. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. الله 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 الله. علمنا يا أستاذ. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. الله الله الله. افتح عليك. الله الله. فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. الله الله. إن ربك لبالمرصاد. نعم نعم ما شاء الله. بارك الله. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. رزقه فيقول أهانني كلا. ما شاء الله. الله الله. زادكم الله. فيقول ربي أهانني كلا. كلا. ما شاء الله. فيقول ربي أهانن كلا. نعم الله. كلا لا تكرمون اليتيم. نعم حقا. ولا تحضون على طعام المسكين. الله الله. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. الله
الله الله بارك الله يا أستاذ. الله ما شاء الله. وتأكلون التراث لما وتحبون المال حبا جما. نعم الله الله. زدنا يا أستاذ. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. الله ما شاء الله. الله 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 يبارك. علمنا يا أستاذ، علمنا حسن الأداء، علمنا حسن المقامات. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء والملك صفا صفا. الله الله الله. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. الله نعم الله. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. الله ما شاء الله. أحسنت. الله الله زادكم الله علما وفنا. الله أكبر. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. الله الله الله. وتأكلون التراث أكلا لما الله وتحبون المال حبا جما. الله الله. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. الله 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 ما شاء الله يا أستاذ. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا الله وجاء ربك والملك صفا صفا. الله. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. الله أكبر ما شاء الله. الله الله الله.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي. الله الله. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. الله الله. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. الله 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 الله. زدنا يا أستاذ. الله. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. الله الله أكبر. الله الله. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. الله أكبر. ما شاء الله يا أستاذ، أنت تقرأ من قلبي. الله يبارك. ما شاء الله. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. الله ما شاء الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. الله الله ما شاء الله. الله أكبر. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله أكبر. ما شاء الله. الله الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله. خلق الإنسان من علق. الله الله الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله الله. علمنا يا أستاذ. ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله ما شاء الله. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار. ما شاء الله، جزاكم الله تعالى أحسن الجزاء.